السلام عليكم، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. هاد الفيديو غادي نديرو للناس اللي ديجا تيديرو واحد صافي ربح ديال 91 مليون في العام. الناس المبتدئين اللي كانوا يجيهم هاد الفيديو في شكال تفرجوا فيه دخلوا راسكم. اما الناس اللي تيديرو ديجا انا درت في الموين 90 مليون، كاين اللي تيدير 200 مليون ديال ربح، كاين اللي تيدير مليار في العام. مزيان، حنا غنمشيو الموين ديال الناس اللي تيديرو 90 مليون ديال ربح في العام. عوض باش غتمشي تشري سيدي، تمشي تشري طوموبيل اللي ما خداماش لك بزاف العوامل بلا ما ندخلو فيهم. غنعطيك انفستيسمون اللي مزيان، اللي هو انك تانفيستي في لا لوكاسيون سيزونيير. اشنو هي لا لوكاسيون سيزونيير؟ هو الكراء الموسمي ولا الكراء ديال قصير المده ولا قصير الامد. مثلا تيكون نهار، تيكون يومين، 3 ايام، سيمانه. بعد لي غير على الكرا ديال الشهر. الكرا ديال الشهر لوكاسيون سيزونيير تقدر تدخلو في سيمانه، انت والخدمه ديالك، انت والاستراتيجي الماركتينغ ديالك. المهم داكشي تيبقى ديالك انت ياك. الوغ نبداو بالمثال ديالي. هاد السيد تيدخل في العام ديال ربح 900,000 درهم. تيدخلها في العام، مزيان. في العام الاول دخل 600,000 درهم، بغا يفكر انه يمشي يشري طوموبيل. لا، ما تشريش طوموبيل، تسنى، خلي داك الخشاش اللي عندك وصبر. اش غدير 900,000 درهم؟ غتمشي تقلب على ابارتمون دو لوكس، شي حاجه الفايع بالتكاتيب ديالها والنظار ديالها، واخا يكون ميطاج صغير، ودا بواحد 800,000 بواحد حساب 80 مليون، وأتتها بهاديك 100,000، أتتها بهاديك 10 مليون. هاد 800,000 بالكتبه ديالها بكلشي ديالها نضا عطاتك 900,000. شريتي ان بيان اون اكيزيسيون، بيان ديالك ب 900,000 درهم. هاد لو بيان غادي تكريه بأون مويان ديال سوا مينيموم سي 800 درهم، ماكسيموم سي 1200 درهم. مزيان، حنا غنديرو لا مويان ديال اسيدي. غتكري هاد البيان غادي تكريه ب 1000 درهم ياك النهار، لا مويان. وسيدي غنقولو حنا اسيدي ما غاتكريش العام كامل 365 يوم، حنا غنقولو نقولو نديرو واحد السيناريو بينو وبين، غنديرو غير 180 يوم في العام. 180 يوم في العام جوج اسيدي 1180 غتعطينا هي 18 مليون. 180,000 درهم، 18 مليون. ان بيان دخلت لي 90 مليون، انفيستيت في ان بيان عطاني 18 مليون في عام. وابار خدمتي، راني خدام في خدمتي، نمسحو هادشي ونكملو. العام الثاني شنو غادي يولي عندك؟ دوزنا العام الاول، دابا العام الثاني. العام الاول اسيدي عنده فاسير، كان عندك اسيدي 900,000 درهم. مزيان. العام الثاني 900,000 ياك بلوس 18 180,000 درهم دخلتي في مزيان. 900,000 بلوس 18 مليون، بلوس ان عندك داك لو بيان. هاد البيان اللي شريتي ب 90 مليون، حتى هو عندك، ما غندخلوش دابا عندي، يعني ديجا عندك هذاك لو بيان. العام مشى خدمتي عاوتاني، خدمتك دخلتي عاوتاني 90 مليون، تناخدو حنا لا مويان، زيد عليها 18 مليون اللي دخلتي في الكرا ديالك في البارتمان اللي شريتي بالفلوس الاولين باش تا واحد يتخابق. اش ولا عندي؟ ولا عندي 90 زائد 18 هي شحال ولات عندي؟ هي 118 مليون، هي 1 مليون 18. خوتي ما يخلعوكمش دوك هاد لي شيفر، سي نابورت كوا، سون دي شيفر هادو، ما يخلعوكمش، خاص يكون هذا مزيان. دخلتي سيدي 1 مليون بوان 18، 118 مليون. مزيان.
غتمشي تشري طوموبيل؟ لا ما تشريش طوموبيل. هذا العام دابا في العام الاول العام الثاني لافان ديالو غتبدا العام الثالث. اون فوا غتبدا العام الثالث غتبداه ب 118 مليون. 118 مليون اشنو غادي دير بها؟ غتمشي تحاول تشري ديال دو بيان. 118 مليون كيفاش غديباني كذا غتوصل مثلا 120 مليون. مزيان وصلتها ل 120 مليون غتشري ديال دو بيان. بيان الاولاني تاخد مثلا نديرو حنا 60 زائد 60 واحد 600,000. الثاني سي 600,000. مزيان الاول الثاني اسيدي. هاد لي بيان حتى هما غنمشيو في لا موين غادي تكريهم اسيدي بواحد 700 درهم الواحد. 180 يوم يعني دو بيان جوج في 700 درهم 700 درهم 700 درهم فوا 180 يوم. حتى نديرو حنا 180 يوم زيد عليه هذاك البيان اللي عندك الاولاني اللي خديتيه ب 90 مليون واحد مضروب في 1000 درهم مضروب في 180 يوم. نحسبو هذا العجب ونرجعو لكم. سير طحن. انا حسبت هادشي دغيا درت في الكالكوليتريس حسبتو دغيا. المهم لي دو بيان اللي خديت الاخرين عطاوني اسيدي ديال 25 مليون و 2000 درهم 252,000. و البيان ديالي تعطيني 18 مليون. الاولاني شريت ب 90 مليون تعطيك 18 مليون. في التوتال هي عطاتني 43 و 2000 درهم يعني 43 مليون. نديرو حنا موين ديال 43 مليون عطاتني 43 مليون. واش غادي نمشي نشري بها طوموبيل؟ لا ما نشريش بها طوموبيل. غادي 43 مليون غنزيد عليها باش غادي نشري بيان اخر. الا لقيت عاوتاني العام الاول درت فيه 900,000 درهم. العام الثاني 900,000 درهم زائد 180,000 درهم. العام الثالث غتولي 900,000 درهم. العام الثالث 900,000 درهم اللي غندخل زائد هادي. شو العقل كيفاش تدخل؟ شوف شحال وليت دابا 900,000 درهم اسيدي. غنشد اسيدي شحال غتجيني هادي 9 4 13 يعني ولات 1 مليون 3 العقل 3 جوج تصدق العقل يكسروا لكم الزيروات. العام الثالث البيزنس ديالي عاوتاني تيدخل ليا 90 مليون. ما سوقيش شنو تدير دبر راسك. انا ما ندخلش معاك هادشي تدير. انا ليسونسيال عندي هو لاكواسيون سيزونيير. دخلت لك 43 مليون و 2000 درهم دخلتها زدتيها مع شي اخر عطاتك 1 مليون. داك العام الثالث الاخر ديال العام الثالث اللي زدتي العام الثالث 1 مليون و سميتو 332,000 يعني 133 مليون و 2000 درهم. هادي غنجي عاوتاني وغادي نشري دو بيان عاوتاني دو لوكس. غناخد دو بيان واحد خويا عاوتاني ب 60 مليون واحد ب 60 مليون زيد. هادشي حنا دابا في 3 سنين كملنا 3 سنين غناخد دو بيان. هادي غناخد دو بيان واحد ب 60 مليون 600,000 والاخر تا هو ب 600,000 زيد. ولا بيان هذا غيعطينا سيدي 700 درهم في النهار بانويتك. كل واحد غيعطيني 700 درهم. اش غيولي عندي ديجا انا عندي جوج ب 60 تيدخلوا ليا 700 درهم في النويت. غيولي عندي 4 فوا 700 فوا حنا درنا 180 يوم. ماداش ما تيتكراو العام كامل تيتكراو غير 180 يوم. زيد عليها هذاك الواحد اللي عندي خديتو في الاول ب 90 مليون مضروب كاين 1000 درهم مضروب في 180 يوم. غنحسب هادشي ونرجع لكم عاوتاني. العاقه حسب داكشي ديال 4 لي زابارتمون في 700 درهم في 180 يوم زائد اون ابارتمون ب 1000 درهم في 180 يوم عطاتني التوتال ديال 68 مليون و 4000 درهم. لا لوكاسيون سيزونيير ولا تدخل لك في العام 68 مليون و 4000 درهم في العام.
هادشي غتبدا العام الرابع. اش ولا عندك؟ ولاو عندك اسيدي 5 لي بيان اون اكيزيسيون، لا فالور ديالهم عندك اسيدي 90 في 240، يعني لا فالور ديالهم فيه 3 مليون درهم لا فالور ديالهم، بلوس تدخلوا في العام جايه 68 مليون في العام. سمعتيني؟ دابا انت فوزيت اونتر دو شو، سوا 68 مليون غتزيد عليه عاوتاني فلوسك وغتشري دو زوطخ بيان، اولا بغيتي ترتاح شويه سير خذ يا خو شي طوموبيله مزيانه. اش قالت لك على شي بورشه العام اسيدي مزيان خذها ليا مع راسك، ما كاينش مشكل. هادشي اون استراتيجي ديال 4 سنين. انا ضد ما تاخذش بورش ولا خذ الطوموبيل. على كدير الطوموبيل الفو با كي ديباس من 3% حتى 5% من راس مالك. علاش الطوموبيل ما خاصهاش تفوت هكا؟ الطوموبيل ماشي راس المال كما تيقولوا سيدنا الاولى. الطوموبيل ما ليزيست با الانفلاسيون، لا تقاوم التضخم. العقار يقاوم التضخم. علاش لو شوا ديال العقار تيقاوم التضخم؟ علاش لو شوا ديال الذهب تيقاوم التضخم؟ انفيستيو في العقار والله ما عمركم غتندموا. نتمنى يكون الميساج ديالي وصل لي، نتمنى نكون وصلت لكم هذا الاستراتيجيه.